طلبتي الأعزاء المشاهدين الكرام، سنة سعيدة وكل عام وأنتم بخير، ومرحبا بكم في الحصة الرابعة من الحصص المخصصة لمجزوءات الأنثروبولوجيا الثقافية والاجتماعية. في الحصص السابقة كنا قد توقفنا عند بعض الاختيارات العامة، وقلنا بأن ما سيحكم عرضنا وتعريفنا الأنثروبولوجيا الثقافية والاجتماعية هو ما أطلقت عليه لو بوين دو في دو بيرسبكتيف، يعني المنظور. سأهتم بالمنظور أكثر من اهتمامي بالموضوع. يعني في مقابل بوين دو في دو بيرسبكتيف وضعت بوين دو في دومانيال، يعني لو دومين، يعني ميدان تدخل الأنثروبولوجيا والخصائص التي تميز هذا الميدان. مثلا المجتمع البدائي، يمكن أن نعرف الأنثروبولوجيا الثقافية والاجتماعية انطلاقا من خصائص الموضوع التي تدرسه، وهو خصائص المجتمع البدائي. ويمكن تعريف الأنثروبولوجيا الثقافية بالمنهج أو بالمقاربة والمنظور أو الباراديغ. أنا أختار هذا الاختيار الثاني. وفي عرضي لهذا الاختيار ذكرت أن أول باراديغم شاهدته الأنثروبولوجيا الثقافية والاجتماعية هو الباراديغم التطوري، والمنهج الذي كان يعتمده التطوريون آنئذ هو المنهج المقارن. دعوني قبل أن أعرف بالمنهج المقارن أن أثير قضية قد تبدو هامشية، وهي في نظري تقع في صلب هذا الاختيار المنهجي. وهذه القضية فعلا بدت هامشية لدى كثير من الباحثين. أثيرت هذه القضية في هذا الكتاب. هذا كتاب مهم جدا، هذا كتاب يعني أدعو طلبتي للاطلاع عليه. الكتاب هو من منشورات كلية الأدب والعلوم الإنسانية بالرباط، وهو عبارة عن مخرج من مخرجات ندوة دولية نظمتها الكلية. عنوان الكتاب فيسترمارك et la société marocaine، من تنسيق الأستاذ رحمة بولقية والأستاذ مختار الهلاس. هذا كتاب مهم، من أراد أن يتعرف على فيسترمارك فأنا أدعوه لقراءة هذا الكتاب. القضية التي أريد أن أثيرها هي كالآتي، وأعتبرها تقع في صلب قضية منهجية إبستيمولوجية مهمة جدا، ولكن بدأت في هذا الكتاب هامشية وجانبية. لماذا تخلى فيسترمارك عن برنامجه الأصلي، وهو دراسة المغرب إلى جانب بلدان أخرى، يعني مقارنة المغرب مع مصر مع بلدان أخرى متحضرة ومتوحشة بين مزدوجتين على السواء، وإن كان يضع المغرب في إطار دراسة مقارنة بينه وبين عدد من البلدان. فلماذا تخلى عن هذا المشروع ومكث بالمغرب ودرس المغرب يعني درس حالة واحدة اللي هي المغرب؟ تيومو ميلاسيو في هذا الكتاب عنده فراغ منهجي في الجواب عن هذه القضية، واعتبرها جانبية. يعني هذا الفراغ هو كالآتي، لاحظوا معي كيفاش غادي يجاوب على القضية. يعني صفحة 53 من الكتاب، صفحة 53 من هذا الكتاب يقول تيومو ميلاسيو: مي اون فوا او ماروك. هو غادي يعرف بعدا بالبرنامج الأصلي ديالو، غادي يقول: à 36 ans Westermarck quittait l'Europe au printemps de 1898 pour effectuer sa première visite au Maroc. Selon ses plans originaux, Edward Westermarck avait prévu plusieurs voyages parmi les peuples non-européens civilisés et sauvages. Mais une fois au Maroc, il comprit très vite qu'il fallait s'introduire le plus profondément possible dans une seule société pour pouvoir y mener à bien les études sociologiques proprement dites. Les études sociologiques proprement dites. À la suite de cela, il se concentra sur l'étude du Maroc et de sa société. إذا لاحظوا معي une fois au Maroc، يعني لم يتوقف على تعليل
تغيير فيسترمارك لبرامجه الأولى، لأن تغيير فيسترمارك لهذه المسألة يمس في الصميم المنهج المقارن. ترجمت العبارة هنا كالآتي في الكتاب ديالي حول قلت: في ربيع عام 1898 غادر فيسترمارك أوروبا في أول زيارة للمغرب. كان عمره حينها يناهز 36 سنة لما قرر أن ينطلق من هذا البلد الشمال الإفريقي اللي هو المغرب في رحلة طويلة إلى عدد من البلدان المتحضرة والمتوحشة على السواء. لكن بمجرد أن وطئت قدمه المغرب أدرك، على حد تعبير ميلاسيو، لأنني أنقل كلام ميلاسيو هنا، الحاجة إلى النفاذ عميقا بقدر الإمكان داخل مجتمع واحد إن هو أراد أن ينجز على نحو جيد دراسات سوسيولوجية بالمعنى الدقيق للكلمة. وأنا شددت على دراسات السوسيولوجيا بالمعنى الدقيق للكلمة، واعتبرت أن هذا العدول عن البرنامج الأصلي لفيسترمارك ومكوثه ببلد واحد هو المغرب وإنجازه دراساته الأنثروبولوجية في بلد واحد، اعتبرته مسألة تمس في الصميم الاختيارات التقليدية والكلاسيكية للأنثروبولوجيين التطوريين الذين كانوا يعتمدون على المنهج المقارن. العلم هو أن نقارن بين مجتمعات متنوعة ونقارن بين عدد كبير من المجتمعات، لأن كل ما كانت العينة كبيرة إلا وكانت مشروعية التعميم ذات جدوى وذات وجاهة. إذن تلاحظون أن تيومو ميلاسيو يقفز على هذه الإشكالية المنهجية والإبستيمولوجية، ولكن بمجرد أن وطئت قدمه المغرب أدرك الحاجة. ما علاقة المغرب بالحاجة إلى النفاذ عميقا قدر الإمكان داخل مجتمع واحد؟ يعني مسألة فيها فراغ استدلالي. أراد المغاربة أن يملئوا هذا الفراغ، فكانت بعض الأجوبة من قبيل أن فيسترمارك يعني أعجبه المغرب، افتتن بجمال المغرب. لكن هذا ليس جواب عن قضية منهجية تمس في الصميم اختيار إبستيمولوجي. كيف يعني أعجب بالمغرب؟ إعجابه بالمغرب سوف يدفعه إلى التخلي عن مشروع منهجي وعن شرط أساسي من شروط قيام الدراسات العلمية آنئذ. يا أخي المشروع يعني. أو وجد في المغرب مثلا شفاء له من بعض الأمراض التي كانت تتردد عليه بين الفينة والأخرى كذلك. يعني دابا لو قلت لكم بأنني أعتزم القيام بدراسة مقارنة بين بني ملال والمغرب والرباط، بني ملال والرباط والدار البيضاء والرشيدية، بغيت ندير هذه الدراسة المقارنة، وعندما حللت بمدينة بني ملال أعجبتني مناظرها وأعجبني أهلها، فاخترت أن أقيم الدراسة في بني ملال وحدها. خير، يعني جواب غير مقبول تماما. فهذه القضية التي بدت جانبية وفسرها البعض ببعض الأذواق الخاصة بفيسترمارك هي مسألة عميقة جدا، عميقة جدا، وتعتبر من بين القضايا الأساسية التي كانت في نهاية القرن التاسع عشر وبداية القرن العشرين تحدد يعني انتماء داخل الأنثروبولوجيا. وهذا الانتماء هو المدرسة السوسيولوجية اللي أسسها دوركهيم وكمل عليها مارسيل موس. أنا سأعطيكم كلام هنايا مارسيل موس يبين بأن المسألة كانت جوهرية وكانت حاسمة في الانتماء إلى هذا الفريق أو ذاك. الفريقين أعني بهما المنهج المقارن، يعني التطوريين الذين تبنوا المنهج المقارن بحذافيره، ومنهم تايلور والسيد جيمس فريزر، والأنثروبولوجيين الجدد في بداية القرن العشرين الذين أصبحوا يتبنون المنظور السوسيولوجي في مقاربة المواضيع الثقافية أو ما سموا بالأنثروبولوجيا الاجتماعية.
يعني الأنثروبولوجيا الثقافية والأنثروبولوجيا الاجتماعية بينهما يعني فرق منهجي واضح. فالمدرسة السوسيولوجية كانت تميل إلى أن العلم لا يتناقض وإجراء دراسة أنثروبولوجية داخل حالة واحدة، بينما التطوريين كانوا يعتبرون بأن الموضوع الذي يهمهم هو الجنس البشري l'espèce humaine، وبالتالي المكوث في مجتمع واحد لا يعطينا إمكانية رصد تطور الجنس البشري عبر التاريخ. إذا المسألة فيها اختيارين، دو باراديغم. بداية الباراديغم السوسيولوجية تشكل أو الأنثروبولوجيا الاجتماعية التي تعتبر بأن العلم لا يتناقض وإجراء دراسة في حالة واحدة أو في مجتمع واحد. انظروا مارسيل موس ماذا يقول في هذا الموضوع. C'est une erreur de croire que le crédit auquel a droit une proposition scientifique dépend étroitement du nombre des cas où l'on croit pouvoir la vérifier. Quand un rapport a été établi dans un cas, même unique, mais méthodiquement et minutieusement étudié, la réalité en est autrement certaine que quand, pour la démontrer, on l'illustre de faits nombreux mais disparates. هذه عبارة très intéressante أنا ترجمتها كالآتي من الترجمة ديالها هنايا. ترجمتها كالآتي: من الخطأ الاعتقاد بأن تحقق فرضية ما وانطباقها على عدد كبير من الحالات التجريبية هو الشرط الوحيد لتقدير مدى علميتها. أي من الخطأ الاعتقاد بأن علمية فرضية ما تتوقف حصرا على اتساع نطاق تحققها التجريبي، فحتى لو لم تشتمل الدراسة سوى على حالة واحدة فقط، وحتى لو كانت هذه الحالة فريدة من نوعها، فإن هذا لا يخرجها من نطاق العلم طالما أنها تلتزم بمقتضيات المنهج العلمي. لكن في هذه الحالة سوف نسلك في استدلالنا على صحة الفرضية طرقا مغايرة لما دأبنا عليه ونحن نستدل على صحتها من خلال انطباقها على عدد كبير من الحالات المتباينة والمتنوعة. إذن كما يبدو لكم فإن هذه الشهادة تبين بأن النزاع كان محتدم حول مسألة إجراء الدراسة في بلد واحد أو إجراء دراسة مقارنة بين بلدان متعددة. والبديهة أو والقضية البديهية التي كانت سائدة في القرن التاسع عشر هي أنه لا علم بدون المنهج المقارن. إذا المسألة ليست جانبية بل مسألة نزاع القرن، نزاع نهاية القرن التاسع عشر وبداية القرن العشرين وبداية بوادر المنهج السوسيولوجي الذي كان يعتبر بأن الاستعارة التي يجب أن تكون سائدة وأن يتوقف عليها بناء المنهج العلمي هي الاستعارة الفيزيولوجية، أي النظر إلى العناصر الثقافية باعتبارها تنتمي إلى كلية عضوية واحدة هي المجتمع. بينما لابروش المقاربة التي كان يعتمد عليها الأنثروبولوجيون الثقافيون أو المنهج الذين اعتمدوا على المنهج المقارن هي لا ميثود دو ليستوار كونجيكتورال، منهج التاريخ الافتراضي أو التخميني، وهو منهج كان أتوميست ذري، بمعنى كان يفصل العناصر الثقافية من كليتها ويقارن بينها وبين عناصر ثقافية تنتمي إلى مجتمعات مغايرة. لم يكن المجتمع هو لا ماتريس المصفوفة التي من خلالها ندرس العناصر الثقافية، وإنما المصفوفة كانت هي l'espèce humaine. لذلك بين أن نختار القيام بدراسة في حالة واحدة والقيام بدراسة حالات يعني متناثرة ومتعددة ومتنوعة هو مسألة حاسمة في الافتراق بين الأنثروبولوجيا الثقافية والأنثروبولوجيا الاجتماعية. في الحصة القادمة سنعرف بالمنهج المقارن كما مورس من طرف التطوريين الكلاسيكيين. يعني فيسترمارك بالنسبة لي يقع في آخر هذا المنهج المقارن وبداية المنهج البنيوي أو المنهج
السوسيولوجي كما يقول رادكليف براون. في الحصة القادمة سنعرف بالمنهج المقارن. إلى حين ذلك أتمنى لكم صحة طيبة في العام القادم، وكل عام وأنتم بخير، وإلى اللقاء.